اللي يحب ان هو ايه يعمله، لان احنا بنفكر ان احنا نغلفه بلاستيك الفون دوت عشان نحافظ عليه، ولكن بنخش بقى في الايه الرشاشات. وطبعا هنا الجدر اللي بيتعلق في الهواء بنسميه النظام الهوائي، الجدر اللي بيتعلق في الهواء وفي وسط مظلم بعمل له سبراي تراي رذاذ. المشكله بتاعتنا ان ممكن الرشاشات دي تتسد، ولو اتسدت ما بيعرفش يشوف اللي جوه، وبالتالي بص تلاقي النبات دي، فكان دي مشاكل كتيره مع الناس. ده واحد طلب ان احنا نعمل له حاجه في البلكونه ما يهموش التكاليف، ولكن هو مش عايز يحفر، مش عايز يعلق مسامير، عشان لو ما عجبتوش الفكره يشيلها. فاتعمل الحوض والبطن بلاستيك اللي احنا شايفينه بلاستيك جسمه ده اهو، في ترومه صغيره بتطلع، وهنا جايبين المواسير البيضاء اللي المتر بتاعها بحوالي 23 جنيه و24 جنيه عشان هو عايز منظر، تمام؟ بتجرع النباتات تنزل ترجع تاني للخزان. هل هنا في ميه بتنزل على السطح او البلكونه؟ هل ده تقيل؟ وفي نفس الوقت فكره الديكور، لو واحد عايز كده كنت المسؤول عليها. علينا بنستخدم الياس. سؤال معلش، لو عملنا طبعا نحط مثلا مشمع عارفين ده مشمع كبير على البلاط نفسه، في البلاط لو حضرتك شفت كده فوق البلاط نفسه. بص حضرتك احنا بنشتغل مع البلاط. لا انا بتكلم على المشمع عشان خاطر هحط لازم في الترابيزه، انا بتكلم على السطح يعني واصل انا عاملها يعني. انت عايز تجيب البلاستيك وتعمله على السطح تبقى عليه. انا عامله على السطح نفسه وعامل طبعا احواض كبيره وبنيها على ربع طوبه يعني بسيط كده، وحاطط مشمع من التخين وحاطط عليه طينه سوداء خفيفه يعني، وزرعت بقى زي الفل. فيها حاجه دي بقى قد ايه؟ بقى اكتر من 3 سنين اهو عندي. في عند حضرتك مشكلتين. تمام؟ لو كترت الميه انت ما عندكش مكان لصرف الميه. لا عندي مكان. الصرف موجود في ريح الحوض على المجاري على طول. اقول بقى المشكله الثانيه. ايه؟ حضرتك انت بتدي ميه وسماد ولا لا؟ ها؟ بيبقى في ميه وسماد. ميه وسماد. حلو. الميه والسماد دي هتروح على فين؟ على المجاري. على المجاري. المجاري دي مع السماد اللي موجود مش هتسده؟ تدي ايه؟ مش هيطلع فيه عشان الحرب. ماشي. ده فيه اسمده. سماد فيه. لا مش على الطرق بتاع السماد، انا بتكلم السماد دايق. حضرتك لما في طحالب ومع الوقت الطويل هتتسد الصوت. لا اصلا نجربها. ماشي حضرتك، ما انا ما قلتش بتتكلم على انت مش شفته؟ جميل ولا مش انا ما قلتش حاجه وحشه. انا بتكلم على اساس ان لو عملت السطح كله كده هل في ضرر على السقف؟ ده السؤال اللي انا عاوزه. ما انا لازم اشوف عشان الحاج ده هو دلوقتي الاحواض التول بتاعها مع شغل الطبيب. الشغل بقى واحنا ان شاء الله هنعمل دورات فعليه على الواقع برضه، فبنستاذنكم ان احنا نكمل. حضرتك حاجه تنفع. لا اصل عشان بدل الخشب والمول بس حضرتك اللي انت بتتكلم عليه مثلا دي سطح بيني يعني ماليش فيه سكان الا ولادي مثلا، فانا بعمله بقى للمزاج يعني كام صفحه هتوفر عشان حضرتك تعمله بالمزاج؟ دي مشكله ثانيه احنا بنتكلم فيها. انت قلت تصدق ان في وسيط وفي مكاتب وفي انا بتكلم حضرتك دلوقتي ده سطح بيت حضرتك. ايوه انت حر تفعل فيه ما تشاء. انا بقول ولكن البيت الشركه سيادتك دكتور، هل دي يضر بالسائل؟ انا عامله في الجنان، هل يضر بالسائل لو عملت السطح كله؟ لما يجي الدكتور هتشوفها بتوع الهندسه لا لو جه عندنا بالسلامه يعني يجي لو عمل اجواني بس يشوف ونتكلم لو عملها على الصف كله. ايوه مش انا اللي في حضرتك بتاع الهندسه اللي فيها بتاع الهندسه طالما هتعمل مباني ان هو هيحسب لك الاحمال على التعليم الشغلان ده. فاهم اقصد ايه؟ انا قلت له هعمل الحوض دوت هو هيكعبني ويشوف الطول اللي عليه بتاع الطمي. واخد بال حضرتك؟ انا هكلمك من ناحيه الزراعه هقول لك حاجه ثانيه، ان الطميه ديت مع الوقت هيحصل لها تمليح. تمليح؟ لا ما احنا دايما بنقلبها يعني. حضرتك عندك خبره في الزراعه؟ فلاح مثلا. كم واحد في المدينه عنده هذه الخبره؟ كل واحد يقول للناس للتانيين بقى. انا بتكلم على حاجه اديها للست اللي هي ما بتعرفش تقرا وتكتب، واديها اللي هو الطبيب، واديها اللي ما شافش اساسا. انا اتعاملت مع ناس ما يعرفش شكل الطماطميه ايه، شكل نبات الطماطم ايه، تمام؟ شغال حضرتك واحده كانت تشيل الازهار وفرحانه بالمجموعه الخضراء، ما تعرفش ان الزرع فاكر دي حاجه. شوف انا بتكلم مع مين؟
انا بتكلم عن نوعيه مشروع خاصه ايه؟ البيئه الصفر واخد بال حضرتك وبالتالي هو ده اللي انا بتكلم عليه. انا لما بحط الافكار دي انا عايز انشرها في وسط الناس كلها بالطريقه اللي سهل قوي ان انا اصلح خطا الايه؟ اللي موجود. تمام؟ لما اجي في المواسير هنا ولا هو محتاج خبره في الري ولا في التسمين ولا بتاع، هي طوبه وطايره بتشتغل وهو بيطلع محصول، فده فكر بسيط. تمام؟ ببسطه للايه؟ للناس. ولكن اللي بيشتغل في الارض العاديه يقدر يشتغل في سطح الارض هو لان هو عارف يعمل مانجمنت. المشكله ان انا بتعامل مع طبقه سريعه التغيير غير الارض اللي بيبقى فيها البروفايل كبير. البروفايل كبير يبقى فيه حاجه عمليه ايه؟ بفر. ولكن هنا لما بتكلم عن 10 سم عشان ما اعملش شغل على السطح وحاجه تكون خفيفه عشان اقدر ان انا اعملها. طيب حصل مشكله اشيل الترابيزات وانقلها، لكن حضرتك عملت مباني هيجي صاحب البيت اسف لا ما تعملش دوت، ودي المشكله الازليه اللي موجوده. هتيجي المدارس بتاعت هيئه البنيه التعليميه اسف ما تحطش، احنا واجهنا محصول للمدارس زي ما اتكلمت عليه مشاكل كتير 3 سنين عشان اقنع هيئه البنيه التعليميه بان انا اعمل دوت. فحضرتك الفكره دي كنت بتكلم بالنسبه لشخصك انا بفكر ايه خبره الايه من 99 لغايه دلوقتي. مش عايز اقول لحضرتك انا وصلت لغايه المخابرات العامه، اسمي وصل للمخابرات العامه الحمد لله. لا محافظ الأجوبة الإعلان والحماية والإعلان التلفزيون إنهم يزرعوا في الأصل حضرنا قال لي أنتوا بتاخدوا ناس على صلاة البلد وصلوا مش بس أقول لكم إن إحنا زرعنا في البطنية أنا والله ما بقاش بطنية خلاص إحنا دلوقتي يعني زيها زي أي حتة ما بقاش فيها حشيش. تمام؟ ولكن زي ما بنقول اللي بيركب الطيارة في طيارات بتقع ولا لا؟ وفي عربيات بتقتل الناس ولا لا؟ تمام فيها خطر بس مش هنمنع الطيارات والعربيات. في احتمال الناس تزرع اللي عايز يزرع من زمان زرع من زمان. مش مستني ايه الفكره عشان يزرع. طيب ايه اللي ازرعه على السطح؟ المحاصيل اللي انا ممكن ازرعها على السطح اقدر ازرع اللي انا عايزه. محاصيل الخضار بانواعها الورقيه والثمريه، محاصيل الاشجار الفاكهه، النباتات الطبيه والعطريه، كل ده اقدر ازرعه زي ما انا عايز. يعني دي شجره ليمون مثمره على السطح يعني انتوا انواع منتجاتها تمام وانا اطلع ليمون والخوخ. ليه احنا اخترنا الليمون والخوخ؟ الليمون والخوخ فيهم ميزه ان الناس بتخاف تاكل خوخ لان الخوخ عاده بيبقى مرشوش وبيبقى مش عايز اقول لكم بيتحط فيه فوق الجزم تمام عشان تحمر البتاع والكلام ده كله، فالناس بتخاف تاكل خوخ. لا وكمان الجذور بتاعته قليله. تمام واقدر ان انا ايه تمام. الليمون انا محتاج كام ليمونه في اليوم؟ 2 3 4 بكتير. تمام وبالتالي ما اقدرش اقول ان انا اعمل الفاكهه مشروع ولكن اعملها للاستخدام الشخصي. وبالتالي بختار ايه؟ الحاجه اللي الناس نفسها تاكلها وهي مش خايفه منها. ممكن اعمل زور ارض زي القرنفل زي الجربيره تمام. الزرعه هنا ممكن توصل جنيه ونص و2 جنيه. عشان ازرع السمك لازم اجيب حوض يربي فيه السمك صح؟ لو انا عندي حوض سمك في البيت اللي هو سمك زينه، ايه الحاجه اللي بتقرقني قوي وبتضايقني في السمك؟ تغيير الميه. ده انا بغيرها مره في الاسبوع. طب لو انا هغير الميه كل يوم ومش حوض قد كده ده انا هحط 800 لتر ميه في اليوم تبقى عمليه متعبه ولا لا؟ هتلاقي في اول اسبوع تمام انا نشيط وفرحان السمك طالع نازل ومش عارف ايه، ثاني اسبوع بقى ابتدى يوجعني او اعملها مره لا، ثالث اسبوع مرعون السمك على الاخر السمك مش عايز صح. طيب في حياه الامر انا بغير الميه دي عشان السمك فيه فضلات عضويه وبينتج امونيا هي سامه للايه؟ السمك. طب لو دمجته مع النبات مش ده غذاء للنبات؟ يبقى انا لو شاركت النبات مع السمك خدت منتج اخضر بدون مبيدات لان ما اقدرش استخدم مبيد لان السمك هيموت. في نفس الوقت بدون كمان اسمده معدنيه وبدون ندفع فلوس مش محتاج سماد بقى لان هو انا هاخد في نفس الوقت ظهري اللي بيوجعني من عمليه نقل الميه مش هيحصل ان انا هعمل دوره مغلقه. يعني ممكن احول الصرف بتاع صدرات الاسماك على ولا اللي بيحصل ولا اللي احنا عاملينه طب نجيب الحوض يبقى في عندي ترومبتين، ترومبه للهواء عشان الاكسجين وترومبه عشان ترفع الميه للترابيزه. يوم البيئه اللي موجوده بتمنع بس انا بستخدم باللايت بس عشان لازم يصرف الميه بسرعه ما ينسيبش الميه تمام. فالبيئه بتحجز الفضلات العضويه لغايه لما تتحلل الميه بالغذاء بتاع السمك اللي بتحط اللي داب فيها مع الامونيا النبات بيشتغل زي الفلتر الهواء ياخدها وترجع الميه لايه؟ لحوض السمك. ده سمك البلطي اللي ابتدينا بيه وده سمك البلطي اللي وصلنا له ده 6 شهور
وصلنا لحجم 200 و 220 230 جرام من السمك البلطي. تمام؟ الحمد لله احنا عملنا السمك البلطي وحاليا عندنا جزء سنتين من السن اتعملوا، وفي دلوقتي سنه على الجمبري بتاع الميه حلو. بس ده طبعا لسه في ايه، في المراحل الاولانيه بتاعته. حضرتك يعمل سمك امتى وهو انت دلوقتي لما بتعمل حوض سمك بالصاروخ؟ انت دلوقتي بتعمل حوض سمك هو ساعتك عايز تسمع استنى الاخر بس. انت بتحط حوض سمك زينه جوه الصاروخ ولا لا؟ بيعمل ريحه؟ هو نفسه اللي بيسمع للاخر. ما هو انا حضرتك جاي تعرضه بس استنى للاخر. بص حضرتك امتى يحصل الريحه اللي حضرتك بتقول عليها دي؟ لو الفضلات ما بيتمش التخلص منها اول باول. لكن السمك الحي حضرتك لو حطيت ايدك في ميه بتطلع ريحه. لو سمح الله قطعتها وحطيتها ايه اللي هيحصل؟ هتتعفن. لو انت ما بتنضفش الميه اول باول السمك نفسه هيموت. يعني السمك قبل ما حضرتك تشيل الريحه السمك هيموت. الكلام ده انا هطلع السمك بقى وهقشره وهوصله. لكن طول ما هو عايش اي كائن حي والميه نظيفه مش هيحصل اي يعني. احنا كنا حضرتك معلش انا بقول بقى عن التجربه اللي عملناها، كنا بنجيب الكراسي اللي نطلع نقعد جنب الحوض وضع عصريه. سيادتك انا عندي قدام بيتي مساحه كده، فكرت ان انا اعمل السمك ده بيطلع ساعات الباشا لان عندك المشكله ايه؟ الميه بتاعتك مش متجدده. بقت بنجه. يعني لو الميه اتغيرت دي حضرتك تربه عماله تقلبها مفيش فيها منها وفيها فلتر. انا بكلم حضرتك على الواقع. انا بروزر يوسف هاجمنا وقال لك واحنا ناقصين جباره ما كفايه. الصحابه قد الكلام عندهم وربنا عليهم. ولكن الفكره ايه؟ طالما لو حضرتك حوض السمك اللي انت حاطه في الدينه في الحوض ما غيرتوش الميه ونضفتها هيعمل ايه؟ سمك الزينه زي سمك العين مفيش فرق. ممكن اعمل عادي خالص مع التغيير مفيش ريحه ولا اي تاثير. هقول لك حاجه، طالما انت دلوقتي الفكره ايه؟ الفكره ما هياش مجرد حوض سمك ثابت. ده انا بقول لك في ترومبه بتاخد الميه وبتطلعها بتعمل لها ريسايكلينج وبالتالي بتخلطها في الهواء. يبقى انت ما عندكش عظم لانها مش بركه. تمام؟ تاني حاجه البيئه اللي هي موجوده بتاع النبات بتحجز الفضلات الموجوده عامله زي مصفى. بعد كده بتتحول من نبات تستهلكها لان عندك الايه؟ المستهلك المستمر. لان هي اللعبه كلها ايه؟ كام سمكه يخدمها كام نبات؟ حضرتك لو زودت السمك هيموت ويعمل ريحه. لو زودت النبات هيموت مش هلاقي غذاء ليه. فعشان حضرتك انت نعرف عشان انا اطلع بالشغل دوت عمل رسالتين ماجستير كان بيتاخد 3 عينات يوميا عشان يتقدر المطارات والنتيجه والامونيا اللي هي بتؤدي الى الحاجات اللي حضرتك بتقول عليها دوت لغايه لما وصلنا لل 100 او 120 سمكه لل 2 متر مربع نبات. واخد بالك اتعمل معاملات كتيره جدا عشان نوصل في الاخر اللي احنا بنتكلم عليه. بص انا لما اتكلمت قلت ايه؟ قلت وبعدين مش انا اللي بعملها ده احنا معانا ناس بتوع سمك. انا اتهاجمت في المنصوره من بتوع السمك وكانوا قاعدين مجهزين السكينه. في حضرتك في الثقافه الزراعيه في انتاج الاسماك فوق الاسطح. في واحد ثاني زراعه الاسطح. وكانوا 135 قرش اي قسم ثقافه زراعيه حضرتك لو فتحت وعملته غلط الثقافه الزراعيه دي جنب وزاره الزراعه هيبقى معاكم كل اللي حضرتك الماده اللي هو بتاع الشركات ده. الدور الثاني للثقافه الزراعيه.